مرابط محمد العربي، نائب برلماني عن عمالة مضيق فنيدق والنائب الاول ديال جماعة مرتين. كما كتعرفوا كل سنة كتقوم الجماعة ديال مرتين باستعداد ديال الموسم الصيفي. عندنا مجموعة ديال المحاور، كنبداو بالشاطئ اللي بدينا التهيئه ديالو، الابواب ديالو، الممرات، المظلات، عندنا les poubelles، ال mirador اللي ديال المنقذين، كذلك عندنا multiservices اللي كيكون فيه الناس الصحة، الوقاية، الشرطة، الجماعة، كذلك المظلات حتى هما اللي كنوفروا. تقريبا هذه السنة وفرنا عندنا 7 ديال المداخل، المجموع ديال المظلات وصل تقريبا واحد 800 مظلة او 900 على ما اظن، اللي كاين بين 7 ديال الابواب ديال المداخل اللي مرقمه ديال الشاطئ اللي كنا صوبنا الشطر الاول. وكذلك عندنا مشروع ديال الشطر الثاني اللي غادي يكون من قوية حتى الاخر ديال الكورنيش ديال المداره ديال واد الملاح، حتى هي كذلك غادي يكون فيها المداخل المرقمه، وغادي نزيدوا les panneaux ديال الارشاد ديال كل مدخل ديال الشاطئ، تقريبا 25 مدخل اللي غادي يكون. وصلكم كل جديد على قناتكم شمال بوست، ما تنساوش الضغط على زر الاشتراك وزر الاعجاب، وخليوا الاراء ديالكم في التعليقات.